الكلبوسي. سي شنو؟ الكلبوسي. وهلا سعدي. وهلا سعدي. سجل كلامي تحت نمرية، كلمني خويا عامل بالعاني خلاني نعاني. يا وخيالي اسمي نساني مراهوش خلاني، وعلى سعدي بكلامه كلاني. الو الو عسلامة. هلا بيك. هاي خوي، هاي هلا بيك يا معلم. لاباس؟ والله الحمد لله. بالنسبة للقطعة الثانية اللي commandée، بالنسبة للقطعة الثالثة on معناها on discute، بالنسبة للقطعة الرابعة عندك انت، تفضل خويا. الو oui خويا، والله ماني فاهمك شكون طالب صح. مصلحة ما بعد البيع. oui خويا، القطعة الأولى مشيت، القطعة الثانية مشيت، القطعة الثالثة نستناو في معناها في الراي نتاعك انت. باهي يا خويا باهي. نعم؟ قلت لك باهي مريقل اخويا. باهي على شنو اخويا؟ والله ماني فاهمك علاش تحكي. باهي بالنسبة للقطعه الاولى مشيت في بلاصتها، القطعة الثانية مشيت في بلاصتها، بالنسبة للقطعه الثالثة شنيا انت ملاحظاتك؟ تاع شنيا القطعة وانت شنيا بالضبط؟ مانيش فاهمك. باهي معناها انت خويا خذيتها garantie ولا ما خذيتهاش garantie؟ شنيا خذيتها garantie؟ انا خذيتها garantie عام ولا عامين باش احنا نثبتوا، خاطر عندنا في ال système لهنا معناها service علق عليه، علق عليه، علق عليه، قول لها مدام. يا بنتي اسكت يا راضي يا خويا، على شنو تحكي انت بالضبط باش نفهم؟ بالنسبة للقطعه هذيك اللي خذيتها انت عام ولا عامين؟ قول لي، خاطر موجودة في ال système عام. عام، اي عام. عام. باهي بالنسبة للقطعه الثالثة مشيت على روحها، القطعة الرابعة انت بالنسبة لك انت كي تنزل على ثلاثة يخرج لك التليفون ça se discute ولا لا؟ بالنسبة للتليفون. بالنسبة للتليفون ساعات ما يعطيني حتى شيء. اي معناها ça se discute خويا الباهي. اي معناها ما يعطيني حتى شيء التليفون. اي انا زعما رجعت وقلت له نبدلو ونزيد معاي. باهي هذاك علاش احنا كلمناك بالنسبة ل ça se discute عندك في ال troisième ولا في ال deuxième؟ ايش معناها في ال troisième ولا في ال deuxième؟ اي بالنسبة ل ça se discute نتاعك عند التليفون نتاعك ال carte mémoire نتاعو معناها vibration ولا neutre؟ huit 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 huit. نعم؟ huit giga. huit giga. صحيح huit giga déjà مقيد على هنا. باهي بالنسبة ل huit giga تحسها معناها انت كان pour le moment ولا على اساس كي تخدم انت كان تليفوني ما بالي؟ لا والله بالنسبة للتنجيم باش ندخل باش نحل شوية اغنية ولا باش نكونكتي ولا كذا بالسيف معناها تعدي. صحيح معناها بالنسبة لك انت ال troisième وال quatrième وال cinquième il suffit انه يتحطوا تمانديو معناها ما ثماش بالنسبة لك انت معناها ال fonction معناها ال préparatoire هكا ولا؟ ايوا معلم ما نفهمش في الحكاية هذيا، ما فهمني على قد مخي معناها. انت majuscule ولا minuscule؟ majuscule ولا minuscule؟ ال majuscule يظل. لا سامي نقيد انت الريبورتور نتاعك majuscule ولا minuscule؟ لا ما نفهمش في الحكاية هذه والله. معناها كيما نقول. نعم؟ والله ما نقراش ما نعرفش. اي معناها مقيدها عربي ولا سوري؟ ولا مقيد بالفرنسي. لا معناها السوري معناها. اي سوري يعطيك. مقيدا بالسوري. به بالنسبة لل point الثاني وال point الثالث وال point الرابع ما تحسش اللي هي en fonctionnement de sonnerie معناها اللي تبدا معناها عندك انت معناها كيما نقولوا احنا ال déséquilibre. خويا. نعم؟ والله ما سمعت. قلت لك بالنسبة لل fonctionnement نتاع ال un وال deux وال trois ما تحس ثم déséquilibre؟ اي ساعات يتحركوا ويصير ما يبوش يكتبوا، ساعات يدخل بعض التليفون نكتب واحد يطلع لي صفر. تكتب واحد يطلع لك صفر، تكتب اثنين تكتب ثلاثة يطلع لك تسعة ساعات. ها؟ صحيح اي هكاك يعطيك الصحة. اي معناها انت تكتب ثمانية يطلع لي واحد. يطلع لك واحد، معناها انت معناها ثم déséquilibre. ها؟ ما عنديش. ال Android قداه عنده معناها من اللي خذيته؟ شنو هو ال Android يا خويا؟ لا ال Android. ال Android شنو معناها ال Android؟ لا ال Android à la fin de ال Android. اي عندكش حاجة تحب تقولها لمصلحة ما بعد البيع؟ تفضل. سلام عايشك يرحم والديك. بسلامه اخويا. بسلامه اخويا عايشك يرحم والديك. بسلامه اخويا. بسلامه اخويا. بسلامه اخويا بسلامه. ما عادش تجيني ما عادش تطلبني. يصير مترغب. الو الو oui من هو انت؟ سي كلبوسي. سي شنو؟ الكلبوسي. وهلا سعدي. وهلا سعدي. سجل كلام. خيالي تحت.